دليل الاستثمار للأب الغني. كتبه روبرت كايوساكي شارحا فيه كيف يصبح الأغنياء أكثر ثراء من خلال عرض أسرار استثمار بسيطة. بدأ بمقدمة 90/10 التي تعني أنه يتم التحكم في 90% من الثروة بواسطة 10% من الناس. لتكون مستثمرا ناجحا مرن عقلك على ذلك واستعد لدفع الضرائب. عرف الكاتب الأصل بأنه ما يزيد مالك والخصم ما ينقصه. عندما يتوفر فيك التعليم، الخبرة والسيولة الضخمة، ستكون مستثمرا محترفا. لتصل للاحترافية استعد لتكون كذلك. حدد فئة انتمائك ضمن المستثمرين. خطط لبناء مشروع جديد. اعرف جيدا مواصفات المحترفين. بعده أخرج المال. أسباب الاستثمار. يستثمر الناس ل3 أسباب، هي الأمن والراحة والغنى. لا تفكر في ندرة المال تحصل عليه. الاستثمار خطة لا منتج. قد يكون مربكا في البداية ويستغرق زمنا لإيجاد الخطة الملائمة. إن امتلكت خطة جيدة ستحصل على الماء تلقائيا. بالاستثمار بعض المخاطر يمكن تقليلها بمحو الأمية. لا بأس بالخطأ فهو يؤدي إلى نتائج جيدة. طرق الثراء كثيرة. اختر ما تريد ووسع دائرة أهدافك. ضوابط الاستثمار تكمن في التحكم في الذات، الإدارة، الضرائب، توقيت البيع والشراء، تعاملات السمسرة، نوع المنشأة، حدود الاتفاقيات وشروطها، الوصول للمعلومات والتحكم في الإعادة وإعادة التوزيع. أنواع المستثمرين. مستثمر معتمد يجني مالا كثيرا ليس بالضرورة أن يعرف أي شيء عن المال. مستثمر مؤهل يعي تماما الاستثمار الأساسي والفني، له مال ومعرفة. مستثمر محترف ذو خبرة عالية بالتخصصات القانونية، مثل المؤهل في المعرفة المالية لكنه يفوقه بفهم القوانين. مستثمر داخلي يصنع الاستثمار ويتمتع بدوره جدا. قد لا يكون صاحب دخل كبير لكن بإمكانه عمل مشروع خاص. مستثمر غني يؤمن نفسه جيدا من أي خسائر. كيف تقلل من سداد الضرائب؟ لتقليل تسديد الضرائب اتبع التالي: ارفع مرتب العاملين لتقلل أرباح الشركة، وارفع المصروفات التشغيلية. أنواع الديون. للديون نوعان: جيدة تصرف لشراء أصول، وسيئة تصرف على مواد الاستهلاك والترفيه. المستثمر العادي يكتب الأشياء باسمه، لا يفكر بالتأمين، له أصول ورقية فقط ويركز على التعليم التخصصي، بعكس المستثمر المحترف يكتب أشياءه باسم الشركة، يستخدم الأمين، له أصول ورقية ثابتة ويركز على التعليم المالي. خصائص رائد الأعمال. الرؤية، أي إدراك ما لا يدركه الغير. الشجاعة واتخاذ خطوات رغم التشكيك فيها. الإبداع والتفكير الحر. تحمل النقد وتأجيل الإشباع فيحقق عائدا أكبر قبل إرضاء الاحتياجات الصغيرة. مثلث رجل الأعمال. مثلث افتراضي يرشد للنجاح، يتكون من المهمة والفريق والقيادة. فالمهمة إن كانت واضحة سيتجاوز المشروع كل العقبات بنجاح، وعند نسيانها يصاب المشروع بالاضمحلال. الفريق، فالعمل الجماعي سر نجاح المشاريع. لا بد أن يضم الفريق كفاءات الموظفين، الخبراء، المحللين، ووكلاء التأمين. وإن كان أحد أفراد الفريق ضعيفا فهو مصدر خطر. القيادة على القائد، فعل ما بوسعه بأفضل الصور، وأن يكون ذا قدرة على اتخاذ قرارات سليمة وحاسمة. لتكون ناجحا لا بد من أن تكتسب مهارات التواصل. وأفضل الاستثمار هو تحويل الشركات الصغيرة ذات السمعة الجيدة إلى شركات اكتتاب. إذا أردت أن تصبح مليارديرا وأنت شديد الثراء، ادرس السوق وأسس الشركة التي سيحتاجها عما قريب. أتود أن تعرف لماذا يفلس الأثرياء؟ لأنهم يحلون المشاكل المالية بحلول قديمة: منح القروض وشراء الخصوم، عدم قول لا أمام الأقارب، استهدافهم من قبل السماسرة،
عدم التمييز بين النفقة الجيدة والسيئة هو الخوف من خسارة الثروة الزائدة. بعد أن تصبح غنيا استعد لأن تنفق منه، فبذلك تسعد ويبارك الله لك فيما تبقى.